السلام عليكم، أهلًا ومرحبًا بكم في قناتي طبخ ومعجنات مع أحلى حلويات. إن أول مرة تشوفوني يسعدني جدًا ويشرفني إنكم تتابعوني. البطاطا الحلوة الحاجات الجميلة أوي، هنعملها من غير فرن، هنحوّل الحلة كأنها فرن حوالي نُص ساعة زي بطاطة العربية بالضبط. مش كده بس، هنقدّم منها صنفين حلو جُمال جدًا، منهم صنف صحّي وهي لوحدها صحّية، سهل جدًا ممكن تعملوه من غير مقادير، أحلى حاجة ممكن تاكلوها. معايا أول حاجة نُص كوباية مَيّة وده هيكفّي لحوالي 3 كيلو بطاطا وممكن 4 أو أكتر كمان، هاحط عليهم معلقة كبيرة سُكّر وممكن أزيد بس كفاية معلقة، ممكن نزوّد معلقة صغيرة قرفة بس أنا مش هازوّد لإني هاحطها جوّه الوصفة وهتشوفوا معايا بعد كده. أول حاجة باجيب حلة يُفضّل إنها تكون كبيرة راسنا البطاطا كلّها عشان تتحمّر وتاخد اللسعة بتاعتها زي بالضبط البطاطا اللي بنشوفها في العربيات القديمة، دي حبّة بطاطا كبيرة يمكن أكتر من نُص كيلو، ما تخافوش لو إن أنتم تنقّوا بطاطا كبيرة، البطاطا الكبيرة أليافها بتكون أقل وبتبقى حلوة لو أنتم بتحبوا الكبيرة، وبتخافوا إن أنتم تجيبوها علشان ما تاخدش وقت، لأ الوصفة دي هاتوا اللي أنتم عايزينه، لكن لو عايزين الصغيرة ما فيش مشكلة الوصفة نافعة لده وده، بارُصّها ممكن صَف واحد صفّين، حلة زي ما قُلنا ممكن تكون مش يعني حلة سايباها للأغراض اللي زي كده، وباحط عليها نُص كوباية المَيّة، وبعد ما رصيتها على طول، وبعد كده هاغطّيها بحاجة يُفضّل قطنية نضيفة طبعًا، بس يعني إيه نكون مستغنيين عنها، علشان ممكن بتتغيّر ألوانها، ممكن فوطة مطبخ نضيفة، المهم إنها لو قطنة هتكون أفضل. هي الفكرة إن إحنا عايزين نكتم البخار على قد ما نقدر لأن البطاطا كلّها مَيّة، باحطها على نار عالية بس تغلي، وبعد كده نار أقل شيء، يعني لو ينفع شمعة خلّوها على شمعة، أقل شيء اللي هي بتاعة القهوة مثلًا نايين صغيّرة، لغاية لمّا بتاخد حوالي ممكن نُص ساعة، 40 دقيقة حسب أنتم كتمتوا البخار قد إيه، وبعد كده باختبرها بالسكينة، ما انصحكوش تعملوها في حلة الضغط هتطلع كإنها مسلوقة، لكن هنا كإنها معمولة في الفرن بالضبط، وفي نفس الوقت ما كلفتناش توليع الفرن، ده شوية غاز صغيّرين عشان تستوي، بتطلع معايا زي ما إحنا شايفين كلّها كده مشوية، يعني إحنا عشان نوصل للنتيجة دي بالحجم ده في الفرن ممكن تاخد ساعتين، لكن هنا في الحلة اتعملت وبقت جميلة جدًا، بتفكّرني بالبطاطا اللي كانت بتتباع زمان أو لسه موجودة على العربيات في الشوارع وبيكمروها، إحنا كمرناها زيّهم بالضبط، الفكرة دي طريقة جدتي، كانت تعملها كده زمان وكانت أحيانًا ما تحطش كمان عليها مَيّة لمّا تكون البطاطا لسه في أولها ومليانة مَيّة، بس ما كانتش بتحط سُكّر، السُكّر دي حاجة جات زيادة، ولا كانت بتحط قرفة، بس كانت بتطلع جميلة، تخلّي ريحة البيت كلّه جميل. دي طريقة الاقتراح هي لوحدها كده مش محتاجة حاجة، لكن ممكن نكون عايزين نعلّي القيمة الغذائية بتاعتها شوية أو الأولاد يفرحوا بيها، ممكن نحط عليها هنا أي صوص بيستاشيو أو اللي هي الشوكولاتة سايحة، نسيّح لها شوكولاتة أو كراميل، أنا حطيت مسحة خفيفة كده من الكراميل اللي كان موجود عندي، ورشة زبيب، وهاحط كمان رشة قرفة وجوز هند، وبعد كده هاكتفي بالعسل، عشان أنا كنت عايزاها صحية شوية، لكن الأولاد هينبسطوا بيها لو حطيتوا فيها شوكولاتاية، حتى لو حتّة شوكولاتة هتسيح وهي سخنة، وتبقى جميلة جدًا. كمان ممكن نحط فيها جبنة موتزاريلا زي ما أنتم عايزين، الباقي هاقشّره عشان هاعمل بيه صينية بطاطا من أروع طعم ممكن تاكلوه، حاجة بسيطة جدًا وسهلة بتغيّر الmood بتاعكم، يعني هتاكلوا كده منها هتلاقوا طعمها حلو أوي. هاقول لكم مقاديرها بطريقتين، طريقة صحية وطريقة عادية، صحية يعني اللي مش عايزين سعرات، لكن هي البطاطا لوحدها كانت تتاكل كده، بس اللي عايزين يخففوا شوية في السعرات، هاقولها لكم وإحنا بنتكلم عن المقادير. هنا البطاطا خلاص قشّرتها وهي كمان كانت لسه سخنة، وبعد كده باهرسها ممكن تهرسوها بالشوكة، تهرسوها بالهراسة، على فكرة البطاطا سعراتها فعليًا أقل من البطاطس اللي فيها نشا كتير، لأن النشا فيها قليل وسكرياتها مفيدة، وفيها عناصر غذائية مهمة جدًا، يعني ما تفوّتوش الموسم بتاعها. بعد كده باعتذر إني ما صوّرتش وأنا باحط حاجة، بس هاقول لكم حطيت حبّايتين بيض ممكن الاستغناء عنهم، معلقتين جوز هند، معلقتين زبيب ممكن أكتر ممكن أقل، معلقة صغيّرة قرفة ممكن برضه أكتر أو أقل، وحطيت كمان معلقتين سمنة ممكن أكتر ممكن أقل، كل دي هترجع لكم، عايزين تحطّوا مكسّرات، تحطّوا حاجة من اللي أنا ما حطيتهاش على مزاجكم، تشيلوا حاجة من اللي حطيتها من غير بيض، ببيض زي ما أنتم عايزين، ممكن نحط معلقة قشطة وكمان حطيت فانيليا رغم إن فيها قرفة، والسكر حطيته تدريجي علشان أضبط الطعم.
هي هتاخد ممكن من ال3 كيلو ممكن ياخدوا نُص كوباية سُكّر، ممكن تحطّوا ربع كوباية حسب ذوقكم، ممكن تحطّوا كوباية إلّا ربع حسب ذوقكم، بس عامةً الوصفة دي كل ما حطّينا فيها السمنة بتخلّي طعمها حلو أوي، يعني أنتِ ممكن الوصفة دي أنا حاطّة حوالي ربع كوباية سمنة، بتكون أحلى من نُص كوباية سمنة أو نُص كوباية زبدة. هنا حطّيت كمان معلقتين حليب بودر، الحليب البودر بيخلّي طعمها حلو، لو موجود ممكن الاستغناء عنه، زي ما باقول لكم الوصفة مرنة. ممكن نكتفي فقط بالسكر والسمنة بس مش عايزين أكتر من كده، ولو عايزينها صحية خلاص بقى ناكل البطاطا أمّا نعملها صينية ومش لازم، لكن هي ممكن نقلل السكر ونعملها بنفس الوصفة، نحط معلقة سكر خفيفة أو عسل أو سكر دايت، والسمنة ممكن نستغنى عنها وهتطلع حلوة. ما انصحكوش إن أنتم تحطوا دقيق، في ناس بتحط دقيق، هي كفاية كده وطعمها حلو، وما تحطوش سوايل كتير زي الحليب، ممكن تحطوه بس قشطة لو عندكم قشطة، وبعد كده في مكسرات حطّوا مكسرات، ما فيش مشكلة، ساعات بارُش رشة جوز هند أو باكتفي برشة السكر تعمل كراميل بس، دي كانت معلقة واحدة قشطة كانت موجودة عندي، لو عندكوش لبن أو حاجة ممكن نحطها كده حتت صغيرة هتدّي لون حلو أو نكتفي زي ما قُلت لكم بالسكر بس، هي بسيطة جدًا، وزي ما قُلت لكم حطّوا المقادير اللي بتناسبكم، كمياتها زي ما أنتم عايزين، ببيض، من غير بيض، بمكسرات، زي ما أنتم عايزين. المهم إن الحلو ده حاجة تقليدية جميلة جدًا، وكنت بانبسط لمّا كانت أمي بتعمله، كان بيخلّي ريحة البيت جميلة وحاجة مميزة، اللي هياكلها مش هيعرف إنها بطاطا، هيفكّر إنها صينية قرع عسلي، وهي تقريبًا نفس طريقة صينية القرع العسلي، طعمها بالضبط زيها، ولمّا بنعملها من البطاطا المشوية بنفس الطريقة اللي أنا عملتها، بيبقى طعمها حلو، لإن البطاطا بتكون مسكّرة، ما تسلقوش أبدًا البطاطا، البطاطا الحلوة بتبقى جميلة لمّا تتشوي، هتبقى جميلة مع كوباية شاي، كوباية قهوة، ضيافة لأولادكم، كفاية ريحتها بس، طعمها حلو، اتحكموا بالمقادير زي ما أنتم عايزين، زي ما قُلت لكم ال2 كيلو ممكن تحطّوا عليهم ربع سمنة، نُص، ترجع لكم السكر حسب ذوقكم، مكسرات، الوصفة مرنة جدًا وجميلة وهتعجبكم جدًا إن شاء الله، جرّبوها، وأنا مبسوطة إن أنتم وصلتوا معايا لنهاية الفيديو، ممكن تزوّدوا عسل، زوّدوا أي صوص بعد ما تعملوها. بيساعدني كمان إن أنتم تفعّلوا الجرس عشان يوصل لكم وصفاتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.